محمد ومحمد مستمرين في برنامجنا مع صوت الفقراء. السلام عليكم، شلونك عمي؟ شو اخبارك؟ الوجوه الطيبة الحلوة البغداديه الابيه. انت الخير والبركة. الخير بيكم والبركة ان شاء الله يا رب. حجي، حققت حلم بالعراق كحلم مستقبل بالعراق، شو حققت؟ انا بالنسبة لي ايش حققت؟ الصراحة احكي لنا انت كحلم بالعراق حققته شنو؟ والله هو بالعراق ما كان اي احلام واحد بعد يتحلمها او يتخيل نفسه يصير او شيء له هذا. على هالعيشه ماشيين نقول الحمد لله والشكر. يعني ما حققت شيء من حلمك؟ والله هاي على ماشيين بهالعيشه هاي والحمد لله والشكر. زين، رحت البيت الله؟ والله امنيتي هاي ان شاء الله، بس اطلع تقاعد بعد سنة ونص. اول شيء اللي ببالي هي ان شاء الله بيت الله. بيت الله شنو؟ إذا ما صارت حجه عمره ان شاء الله. ان شاء الله. شنو بيت الله؟ يقول يا الله شنو وظيفتك؟ اني والله داوم فندق منصور ميديا. اي والله. حكومي؟ لا والله على الضمان الاجتماعي. على ضمان الاجتماعي، يعني إيه. في تقاعد على والله بي تقاعد بس مو مثل الموظفين يعني. إيه. يعني ان شاء الله حلمك يتحقق يا رب وتطلع بيت الله إن شاء والله هاي يعني الله يسمعها من حقك ان شاء الله. يعني انت البغداديه الابيه. والخير والبركة. والخير والبركة. وجودكم. حبيبي طيب حجي. العزيز. مشكور الله حبيبي، يحفظكم. مشكور حبيبي. مستمرين في برنامج.